فيها هاد الوراق ديال البسباس كثرتو شي شويه. دابا هادشي غادي نسوطي به بطاطا، حتى هي كتجي فيها مذاق مختلف وصحي. دائما دخلوا الاعشاب في الماكلة ديالكم. حتى تسوطات ليا بطاطا وصافي قربت نحيدها، عاد غادي ندير هاد التبش كيوصل على داك ورق البسباس، كيوصل على البطاطا سخونة دغيا كيهبط. نتوما نحاولوا نشحروها بشوية بحال هكا وما نكثروش الزيت ما نكثروش. كيف ما كتشوفوا دابا راه درت شي شوية ديال الزيت، ها المقله ناشفة كنشحروها هكا sauté. ممكن ديريه حتى في اللاطه وديريه في الفران ناشف بلا زيت بطبيعة الحال. شي شوية انا درت شي شوية ديال الزيت ولكن ماشي بكثرة. هانتوما كيجي فيها منظر زوين وريحه طالعه من هنايا.